نورتونا وشرفتونا، بس عندي شروط لازم تنفذوها قبل لا تدخلون البيت وتنزعون اي شيء وتلعبون وتسوون اي شيء وتاكلون اي شيء. عندي شروط. وهي شنو الشروط يما؟ ان شاء الله موافقين كل الشروط مالتك. بنتي، جهال بنتي الاعزاء، الشرط الاول تكسير no، تكسير no، تكسير no، تكسير no. يعني اي حاجة ما تكسرون من البيت. صار يما، تدلل. تمام. بعيوني. العاب تاخذون وياكم no، العاب تاخذون وياكم no. يعني اللعبة اذا شفتوها مو تقولون عجبتني تاخذوها وياك. no. العاب، العاب no. العاب no. العاب no. تمام. اكل زايد ناقص، الريوق ريوق والغدا غدا والعشاء عشاء. ما يجيني طفل يقول لي بين العشاء والغدا يقول لي جوعان no، يقول لي جوعان no. يقول لي جوعان no. تغسلين المواعين من تكمل الاكل ما جهالك انت وجهالك تغسلين المواعين، يعني غسل yes، غسل yes. غسل yes.